الناس، مرحبا بكم فيديو جديد على قناتي وقناتكم ستارة تيفي. نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم. دوزوا معايا واحد النهار وسط الحجر الصحي، واخا انا ما كنسميش بالنسبه لي حجر صحي لان انا مازال كنخدم، واخا الخدمه تحبسات، ولكن هنا في هذه الشركه اللي خدامه فيها انا مازال كيديروا لنا دي فورماسيون، تيديروا لينا دي زاكتيفيتي، المهم زعما باش ما نقنطوش وما نملوش، وتيديروا لينا الكورس ديال لا لونغ. فاليوم عندي كوم اكتيفيتي عندي الجرده، ف والفورماسيون غنكملوا الفورماسيون اللي صورتها لكم في الفيديو الاولى ديالي، كيفاش نقادوا واحد الطويبله رومانسيه اللي غتكون على كيفاش نقادوا لي سيرفيات. فنتمنى تعجبكم لا فيديو، نتمنى اللي ما ابونيش تعابوني عندي. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لي لايك وشكرا. واليوم غادي تشوفوا معايا بزاف ديال الاشكال ديال الطي ديال لي سيرفيات. غنبداو اول وحيده اللي هي على شكل وريضه. كما كتشوفوا راه هي انا ديجا ديالي صوبتها وفريمون عجبتني، طلعت زوينه. ما بيهاش بالنسبه لاول مره، راه طلعت زوينه. فكما كتشوفوا البنت راه هي كطوي المسمن. فكما كتشوفوا هي هكذا كطويوها على جوج المرات وكتعاودوا تقلبوا كتعاودوا طويو. فهاد التشكيل كيجي ديال ديكوراسيون، ما كيجيش في الطباصل، كيجي غالبا في الديكوراسيون. غتشوفوا كيفاش حنايا زينا هاد الوريضه ديالنا. فهي ما جاتهاش زوينه حيت السيرفيت ديالها مكمشه، ديجا جربت فيها بزاف ديال الانواع ديال الطويات، فهداك الشيء ما بقيتش عندها هذيك لا فورم ديالها اللي واقفه. فهذا هو الشكل ديالي انا كيفاش طلعت ليا، والبنات الاخرين كيفاش طلعت ليهم. وهذا الشكل الثاني ديال الوريضه. فلا ما عجبكمش الشكل الاول ديال الوريضه، فهنايا كتجروا غير هذوك الودينات اللي لتحت، كتجروهم وكتحاولوا تطلعوهم مزيان الفوق باش كيشدوا هذيك باش كيشدوا هذيك لا فورم المجموعه. فصراحه انا عجبني هذا الشكل على الشكل الاول، وكيبقى كل واحد ليه الاختيار. ومن بعد راه كما شفتوا راه زيناهم يا بدي فاز يا بدي بوجي، كل واحد ويمكن ليه يزينهم باش ما بغى. وبصراحه راه كما شفتوا الطريقه سهله ولكن كتعطي واحد اللمسه زوينه. نحطوهم وسط الطبله ولا فين ما بغيتو. وهنايا كما كتشوفوا كما قلت لكم في لا فيديو الاولى باللي كيطلعوا هاد الاشكال كيطلعوا حتى في لي سيرفيات ديال البابيي تيطلعوا زوينين. فقلت للبنات اجيو نجربوهم في لي سيرفيات ديال البابيي، فكلهم ايدوا الفكره. وهانتوما كما كتشوفوا كنصور لكم كيفاش غيطلعوا، وفريمون طلعوا زوينين. سيرتو باش داروا قلب هذوك وسط هذوك لي سيرفيات ديال الثوب، عطاو واحد المنظر اخر. فخليكم معايا في الآخر تشوفوا الشكل النهائي كيف غيجي، وتشوفوا
وهنايا ها هو الأشكال النهائية ديالنا كاملين، كاين اللي خلاها مجموعة، كاين اللي حاول يحلها شوية، كاين اللي دار فيها شميعة، كاين اللي دار فيها فاز، وهادو هما الأشكال النهائية ديالنا ديال الوريضة. ودابا غادي ندوزو لشكل آخر. الصراحة هاد الشكل ما درتوش ما صورتوش ليكم ديال هاديك الوريضة. وهنا جينا للسيرفيت الثانية اللي ديجا درتها لكم في الفيديو الأولى ديالي. الصراحة هذه هي المفضلة عندي، حيت في الصراحة ساهلة وزوينة، كتعجبني، كتجي زوينة فوق الطبلة. فهادشي اللي كاين وسميتها ليلي. ومن بعد طوعتها على ماشي على النص، ولكن خلات تقريبا كما شفتو في الفيديو الاولى شي 4 ديال الصباح، وطوات. ومن بعد طواتها هبطات هذاك القنت هبطاتو لتحت، وصافي دابا غتنيها وغتعطي شكل زوين. فريمون شكل زوين، انا تيعجبني. كتقول لها خصك تدخليها مزيان باش ما تحلش. وكما قلت لكم في الفيديو الاول، يمكن لكم هذوك الودينات يمكن لكم تخليوهم مطلوقين، يمكن لكم تجمعوهم، ولكن صراحه كلشي كيفضلهم مجموعين حيت كيجيو زوينين. وها هي البنت خلاتهم في الاول واحد شويه محلولين تتشوفوهم، ومن بعد جمعاتهم. وكما قلت لكم راه كل ما كانت السيرفيات مصلوحه كل ما كيجي شكل زوين، وكتجي السيرفيات واقفه. فشوفوا هاد لا سيرفيات كانت مصلوحه فعطات شكل زويون. غادي ندوزو للسيرفيات الثالثه اللي كطوها على تطوي سيرفيات على 4، وكتعاودوا طووها هكا مثلث. هنا راه غلطات، خاصها ديرها على الشكل على الجهه الاخرى. وحاجه اخرى نبغي نقولها لكم، هادوك القنات خاصهم يكون قنت فوق قنت باش كتجي لا سيرفيت زوينه، باش فاش كتجرو هادوك القنات ما كيجيوش مشاكين، كيجيو زوينين. وهاد الشكل كيجي بحال شي باطو، فهذا غالبا تيتحط في بحال هكذا الواحد لا كان داير شي حاجه ديال الحوت ولا طيب الحوت ولا ولا بقات شي هيوه فيها الحوت، يحط هاد لي سيرفيات. وكما شفتوا خصكم تجروهم مزيان. فهي من الاحسن يدار واحد 5 دقائق ولا 6 دقائق قبل، وتحط سيرفيت فوق سيرفيت، ويتحط فوقهم شي حاجه ثقيله، شي كتاب، شي كيسان، شي بواطه، باش كيشدوا هذيك لا فورم وما تيتحلوش من التحت من شاده البنت. فكما كتشوفوا دابا هي كتجر فيهم الفوق مزيان. فبغيتوهم ديروهم ب4 طالعين مزيان، بغيتو ديروهم بحال كما دارت هي راه مزيانين. وهذا هو الشكل النهائي ديال لا سيرفييت. جا بحال شي شربيل. ما جانيش باطو، جاني شربيل. والمهم هو شكيلو زويون، هما تيقولوا ليه بحال الباطو. هي صاحبتي الاخرى كتوريكم كيف. وهنا البنات غندوزو لا سيرفييت الاخرى. كما شفتوا طواو لا سيرفييت على 4، ومن بعد خداو هذيك الجهه الفوقانيه ديالها وطواوها بحال هكاك، طواوها حتى النص ديال السيرفييت. داروا لها بحال دوك النشاشات ديال كنا كنديروا ديال الوراق. شفت شداي بحال هكاك داروا لها. فالصراحه اليوم درنا بزاف ديال الاشكال درنا بزاف ديال الاشكال وما قدرتش نصورهم كاملين، حيت بصح غتجي لا فيديو طويله وغتجي لا فيديو ممله. ف4 اشكال راهما كافيين، وصراحه شكيلات زوينين. الواحد لا جربهم راه غيعطي واحد شكل زوين شكل زوين للطبله. فنتمنى يعجبكم ونتمنى تجربوهم. وخا الصراحه هاد اليوم حتى واحد ما عنده الخاطر. ولكن الواحد خاصو يدير الخاطر لراسو، وبالاخص كاين ملل في الدار.
فيشغل راسو بشي حاجة. فهادشي اللي كاين، نتمنى يعجبوكم لي سيرفيات ونتمنى تجربوهم. وهذا ما كاين. وهنايا سالات لا فورماسيون، وهنايا جينا للجريدة ديالنا. فكما كتشوفوا بدينا الأعمال الشاقة. هاديك الكرتونة اللي شفتوها في الأول هي اللي فيها داك البرودوي اللي كيخصنا نرشوه على كاع لي بلونط اللي هنايا، كاع الوريضات كاع الغريسات. فأول حاجة كما كتشوفوا البنت اللي معايا راه هي حفرات أو القلبات التراب، كيخصنا على الأقل واحد 2 ديال لي سنتيمتر ولا 3. ومن بعد البنت اللي الاخرى راه رشات هذاك البرودوي. ومن بعد جات الدور ديالي اللي هو دور اساسي. بلا بيا ما يمكن يديروا حتى حاجه. فكنرجع التراب على البرودوي. واخيرا ضروري من بعد من غنساليو داكشي كامل ضروري نسقيو الغريسات ديالنا. وكما كتشوفوا صراحه مع الشميشه ولا لا دخت اليوم بالشمس عرفتي دوخاتني. فدوزنا الجردات تقريبا بنفس الطريقه، وفي الاخر سقينا الوريدات الغريسات ديالنا سقيناهم كاملين. فهادشي اللي كاين. ومن سالينا الخدمه جينا لهنايا لهاد البلايصه فين كاين الحوت، وبقينا كنعطيوهم ياكلوا. الصراحه منظر زوين وكيريح الخاطر. وهنايا صافي كنا كملنا الخدمه ديالنا ودابا غنطلع للدار. ومن رجعت خاصني عاوتاني ماكله ديال الزربه. خديت هاد الطريف ديال السومو صافي ورشيت عليه الملحه، لويته في البابي الومنيوم. و وهنا البنات درت هادوك السباعات ديال البطاطا وفرماج حتى هما درتهم في بابي الومنيوم. وغنديرهم في الفران صراحه باش كيدير واحد حدا واحد كيجي بحال شي كغاطا. وما نقولش لكم في هاد الساعه راني كنموت بالجوع، باغا دغيا ندخل هداك الشيء للفران ونتغدى. وصافي ودرت حتى لي فريت هما غنديرهم في الفران، ما غاديش نقليهم باش دغيا يطيب هادشي. وهنايا البنات صافي طاب هادشي وعرفتي كنصور غير بزاف باغا نمشي ناكل. خاص غير شويه الكاتشوب مايونيز شويه العصير وصافي. هذا هو نهاري كامل كي داز. نتمنى تعجبكم لا فيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا ولو غير شويه. فلا عجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وما تنساوش تدعموني بالاشتراك ديالكم. ونبغي نقول لكم تصبحوا على خير.